ويبا هادي باش فسخت شعري كيفاش بانت. جيت فحال داك الناس شحال هادي قدامين، الزمن القديم ديال الالف ديال التسعينات. كنت كنشبهلو بهاد la coupe هادي. لا شوفوا من هنا، شوفوا هادي، ها هو ال peignoir ديالها، لبستو البارح، ما بغيتش نلبسو اليوم. وهذا ما عرفتش فين عملت الخيط ديالو، معليش عادي عادي داكشي كيوقع. ركزوا لي غير في الشعر، قولوا لي واش جيت فحال دوك الناس شحال هادي ولا لا. ما جيتش كنشبه لديك المزرعة ديال خلود، منتصر خلود، عرفتي كم فيلم مزرعة كمال. لا كمال الله يخليك، فكر مزيانه كمال، ما تخلينيش، ما نقدرش نعيش بلا بيك. واش دابا يقولوا لي ما جيتش كنشبه ليه؟ شوفوا انا شبهت راسي لواحد الممثلة مصرية قديمة في الزمن القديم، فهكا ها شوفوا الا صيفطوا الا شبهتوني صيفطوا لي شي فوتو لهذيك الممثلة، نشوفوا واش هي هذيك. الا صدقت هي نحطها عندي في story. راسي طاب.